هذا ما له. bonjour يا امور، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وانتم عم تشوفوا هذا المقطع. يا اخي وين هالغيبه؟ شو بك هد علينا business وما business؟ والله العظيم يا جماعة انا جدا sorry، وانتم كمان سوريين، في منكم ما كانوا سوريين، في منكم ارادني، في منكم من السعودية، وفي منكم والله ما بعرف ليش يا جماعة، ما بعرف ليش غايب، ما في عذر، ما في اي عذر، I am جدا sorry. المهم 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 قبل لكم شو هو المقطع اليوم، لا تنسى ال like و subscribe. ومقطع اليوم حيكون مقلب بابن اخي الصغير. اخي حاليا جاي من هولندا هو وعائلته، فقلت لحالي ليش ما اسوي مقلب بابنه الصغير؟ فاليوم حيكون مقلب بابن اخوه، بابن اخوه، بابن اخي الصغير. المقلب ما هو انه جيب ابن اخي الصغير حطه قدامي، فهمه هيك، اعطيه كم كلمة حلوات، بعدين اقول له انت مالك ابن اخي، انت لقيناك بكيس شارع الزبالة. حكي كم كلمتين حلوات، بعدين قول له انت مالك ابن اخي، انت لقيناك بكيس زبالة بالشارع وجبناك حطيناك، صرنا نربيك، واشوف شو حتكون ردة فعله. هني حاليا جايين على الطريق، يوصلوا بالسلامة ان شاء الله، ونلتقي بس يجوا. مشاهدة ممتعة. okay هني بالعادة بدهم 3 ساعات بس حتى يوصلوا، 3 ساعات ونص، بس اليوم كان في عجقة اخذوا كتير وقت، فهلا باقي لهم بس نص ساعة. كيف شفت على السناب شات. تعال نشوف السناب شات قديش باقي لهم حتى يوصلوا يا جماعة. okay افتح الجوال، ف هذا هو، ما باقي له شيء ليوصل، ما باقي شيء حتى يوصل. كثير متحمس للمقلب، بدي اشوف شو حتكون ردة فعله. انت مالك ابن اخي، انت جبناك من زبالة. مشكلتي معاك وانا لسه باقي على الحاجات اللي انا جنبك عشتها. okay هلا بس اجا رح بقعد هون انا على كرسي مكاني يعني، وراح خليه هو يقعد هون على التخت. يعني وين بدي اقعد مثلا؟ على السقف مكاني. طبعا هلا وصلوا، الحمد لله على السلامة. ارجع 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 ارجع، تعال اطلع اطلع، فضحتنا، شيل شيل، فضحتنا. انت بالاول. انا بالاول؟ ليش؟ ليش هيك؟ انا اكبر واحد؟ ركز عندي. okay يا جماعة انا هلا دخلت على غرفة بعد ما اجى اخي هو وعيلته، فقلت لحالي رح بتفق مع اخته الكبيرة لابن اخي، خليها هي كمان تساعدني بتظبيط المقلب، لانه هي اخته طبعا يعني رح بتسوي لمسه بهذا المقلب. فهلا رح بعيط لها، بتفق معها شوي مشان نظبط المقلب معها. امنية؟ امنية؟ هي واقفة على الباب، قلت لها استنى شوي بدي احكي كمل بالكاميرا. تعال تعال تعال، بدي اياك تظبط المقلب، تخلي ام المقلب كله حقيقي، تمام؟ okay شن؟ okay شن. شو بدك تسوي؟ قولي لي. رح اقول له انه انا ماني اختك الحقيقية ولقيناك بالشارع، ويعني يعني بتظبط المقلب معي، okay؟ بتعطيه لمسات حقيقية. okay؟ okay. okay شن؟ okay شن. like و subscribe؟ like و subscribe. يلا عم جاهزة؟ ايه. let's go. متحمس يلا. الكاميرا مبينة انه حاطة هون ولا لا؟ لا هو ما رح يطلع هنيك لانه ما مبينين. okay، والضوء مثل العادي بضلوا شغالين بغرفتي. رح بعيطوا هلا وبدي اياك تظبط المقلب. okay شن؟ okay شن. كمال! كمال! نعم. تعال تعال بسرعة، فوت. شيل جوا ايدك هلا، اقعد هون. شيل. كم سنة؟ عم تفرج. عجو؟ مسلسل. مسلسل. حياك. شو حسين؟ تابع مسلسلات؟ شو متابع؟ هاي زهراء. حياك. شو محصل؟ هذا المسلسل التركي؟ تابعي انت؟ ايه متابعة سوا، بس هو شكله لا بتفرج له. والله كفو عليك. شو اكثر شخصية بتتابعها؟ بتحبها؟ انه شخصية بتحبها؟ بالمسلسل؟ ملك. ملك يا واطي. طب عليك مي. هلا شينا مزح، انا بدي احكي كم كلمة. okay. نظاميات. جبت اختك مشان تحكي لك الحقيقة هي كمان، لانه هي بتعرفك مين انت، و بتعرفك مين انت، يعني انت من الاخر. احا احوه. انت اخوها؟ هو موضوعنا عن هذا الشيء. القصة ما فيها هيك انصدم. لا عن جد عن جد بدي احكي كم كلمة يعني عن جد نظاميات. انه الحكي جد ما في مزح. اسمع، نبدأ قل له؟ تبي انت ولا انا؟ بلش انت بعدين. هلا القصة ما فيها انه انت رح اقول لك اياها هيك فورا، ما رح اخذ واعطي بالكلام، ورح بقول لك اياها من هلا وانت صغير احسن، تمام؟ اني اهلك ما بدهم، لانه اهلك ما بدهم اياك تعرف، اهلك يعني ما بدهم اياك تعرف القصة. القصة ما فيها انه هي ما اختك الحقيقية، وانا ماني عمك حقيقي، وابوك ما ابوك وامك ما امك. نحن مالنا عيلتك يعني. منا عيلتك الحقيقية. شلون؟ شو؟ شلون؟ شو شلون؟ شلون؟ شوي شوي. هاي لا لا عن جد نحن منا عيلتك. لا. شو لا؟ كذب. ما كيف فكر انه الشغلة؟ كذب. طيب طيب اقول لك، اقول لك هلا انا وبابا بالايام القديمة شفناك بالشارع وجابك بابا على البيت وقالنا انه ما نحكي هذا السر لحدا، بس نحن حكيناه، حكينا لك، يعني انت هلا بتعرف الحقيقة. مشان تعرف الحقيقة يعني، مشان هيك انا عم بقول لك اياها هلا. هاي مو حقيقة. لا هاي لا هاي حقيقة. الحقيقة. لا. انت بتعرف حالك وين خلقت اول شيء؟ بالأردن. يا عيني عليك. نحن شفناك بالاردن، اهلك يعني اللي هلا انت عندهم عايش معهم شافوك بالاردن، اخذوك ربوك على اساس انه انت ابنهم، يعني اهتموا فيك الك، وانت تميت عايش معهم، واجيتهم سفرة على هولندا وسافروا على هولندا وانت ضليت معهم. شلون كنيتي نفس كنيتهم؟ هني غيروا لك كنيتك، حطوا لك اسم كمال، كان اسمك شو كان اسمه؟ سمير يمكن، مو؟ What? كان اسمه ايه كان اسمك ايه سمير. سمير ايه سمير اسمك الحقيقي كان سمير. كنيتك ما بتذكر شو كنيتك، بس المهم انه كان اسمك سمير وسموك كمال وحطوا كنيتك نفس كنيتنا وربوك وعلى اساس انه انت ابنهم. لا، لأنه تذكر إنه بابا اللي هو أبي وأمي وأمي وأختي وأختي، إنه كانوا لما كنت صغير كانوا ياخذوني على الملاهي ويلعبوني، ولهلا كمان يعني. ايه طبعا، ايه لانه هن ما شافوك أهلا. بالشارع بدهم يعملوك مثل ابنهم يعني طبعا. طيب هلا إذا أنا أبو بابا إذا جابني بالشارع، ليه بده يعاملني إنه ابنه، ما بس ياخذني على الشرطة أو يعني إنه مثل لا هو ليه هلا لا هيك يا ابني يا حبيبي، مو يلا اشتري يا حدام هيك. لا لا لا، انه هو تبناك، تبناك سواك ابنه لانه هو حبك، فسواك كانه ابنه ورباك كانه ابنه، وهلا انت صرت كانه ابنه، بس انت بالحقيقه انت ما ابنه. بقول لك شغلة، امبارح اتصل ابوك الحقيقي وقال انه بدهم. كيف اتصل؟ قولي له كيف اتصل. هلا اول شيء انت ما بتصور يوتيوب انت واختك ايه، على اساس؟ شافونا على اليوتيوب وشافوا انه انت مين عيلتك، انه مين عيلتك يعني عيلتك الحقيقية شافوك انه انت ابنهم، عرفوك لانه طبعا ايه. اهل الحقيقيين بيعرفوا من هني ابنهم، واتصلوا فعرفوك واتصلوا على ابوك اللي هو ما حقيقة، وقال انه هذا ابننا وبدنا اياه ولو سمحتوا بسرعة، وصاروا يبكوا وكيفوا لانه عرفوا انه انت، بس انصدموا لانه عرفوا انه انت عشت بهولندا. ما انت كنت وهني بالأردن؟ هلا هني هلا عايشين لساتهم بالاردن، وهني ما بيعرفوا وين ابنهم. لا عن جد. كذب. طب ليش عم تضحك؟ ما أنا بضحك. لانه كذب. لا حقيقة. كذب. طب ليش حتى كذب عليك؟ عمك بده يكذب عليك؟ ايه وانت ليش تمزح معي هالمزحة؟ والله كثير بتضحك. شو هذا؟ جد بتضحك. لا لا هلا انت عن جد عم نحكي، لا هذا جد، عن جد عم نحكي، وعن جد انت مانك اخي، بس انا عم بعتبرك اخي مشان ما نقول، مشان ما تزعل عن هاي الحقيقة. وانت كمان مانك اخته، ما ما مانك من عائلتنا. بمزح. لا بس انت عن جد عن جد. ايه انت عن جد عن جد. فدقوا اهلك الحقيقيين وقالوا بدهم اياك، وانا حبيت خبرك هلا قبل ما اهلك يخبروك، لانه اهلك محتارين كيف يخبروك، يعني هني اهلك مو حقيقيين احتاروا كيف يخبروك، فانا قلت خليني اخبرك انا بما اني عمك، يعني ممكن تاخذها بطريقه حلوه، انه يعني مو انه طريقه حلوه بس انه يعني ما تزعل. فهاي الحياه. شو رايك انت؟ بتحب شو بتفضل، اهلك اللي هني هلا ولا اهلك الحقيقيين اللي بدهم اياك؟ جاوب، شو بك؟ انت شو بتختار، اهلك بدك يعني الحقيقيين نحن ولا اهلك الحقيقيين؟ اهلك الحقيقيين ولا اهلك أنا هدول اللي لا تربيت معهم؟ شلون بدي صدقكم؟ طب دقوا لهم هلا. ما معي رقم انا، بس هن اتصلوا ابوك، اذا بدك بعدين بخلي ابوك المحقق يحكيك معه. بس هلا انت قل لي، قل لي مشان انا احكي لابوك واقول له لابوك شو حكيت لي. شو بتفضل انت، اهلك اللي عشت معهم هلا ولا اهلك الحقيقيين؟ سامع ضحكة ابوك ما الحقيقة رح تشتغلوا بكره. شو بتختار انت؟ شو بتعيش معهم؟ طب شلون بدي صدقكم؟ لك عم لك قصة حقيقية، يعني انا مكذب انا؟ انا مكذب انا؟ مو صدق انه تكذب، بس مزحة. ما انا عم امزح معك انا، لا ولا عم اكذب. ليش حتى احلف؟ ما بتصدق عمك؟ اول اكبر منك يعني، بما انه انا ماني عمك الحقيقة. يعني ليش لنكذب هيك؟ ليش نكذب بهاي القصة هيك يعني؟ قول لي تعال اقعد هون جنبي. قرب تعال. شو؟ تعال جلس. قوم. قوم سمير. سمير قوم. تعال سمير. شوي. قوم خلاص ليك. خلص لا تبكي، عم امزح معك. قوم يما هات الكاميرا. خلاص كمال امزح معك، بس دموع. كذب. عم امزح معك يا عمار، هذا مقلب. بس دموع. خلاص تعال تعال تعال، هذا مقلب، هذا مقلب. نحن يعني حقيقيين، انا عمك حقيقي. ماشي. هلا تعال خلينا للصراحة، تعيش مع الحقيقيين ولا معنا؟ ما هلا كانت لسه مزح. عم امزح معك. هذا مقلب. تعال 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 تعال، هذا مقلب يوتيوب. شو رايك فيه؟ لا واضح انه مصدوم. شو رايك؟ حلو ما؟ خلاص انا بعرف حلو انه بدون ما تقول لي. تعال اقعد جنبي، اقعد جنبي. تعال. عود انا عمك الحقيقي، عود ولا يهمك، عود. وهي اختك الحقيقية كمان. okay جماعة، بعد ما تميت ساعة عم اقنعه انه نحن اهلك الحقيقيين وعم هذا مقلب، فاخيرا اقتنع الحمد لله. اعطيني ردة فعل، ردة فعلك. مقلب كان بيأثر. بيأثر؟ مؤثر قصدك. لا هاي علامة انه هذا مقلب عن جد مؤثر. ايه شو كمان؟ ويعني زبط. زبط. لا والله نظامي نظامي عيد، نظامي ما انا بأثر فيك. عيد، عيد، لا ماني عايد. لا، عيد. اعطيني ردة فعلك انت كمان. انا كان مقلب ظابط وصدق وصار يبكي ويعني. okay يا جماعة، بتمنى يكون عجبكم المقلب، لا تنسوا like و subscribe، نلتقي بمقطع جديد ان شاء الله، ما عاد اسحب عليكم ان شاء الله، بإذن الله. يلا سلام.